جوانولا باويني. لازم نعرفوا لاصي جوانولا هذيك اللي بعيدة خلاص فاطمة تاع الفخارين يعيطوا لها. هذيك تاع الفخارين. الفخارين تبدا. من تما تبدا. تبدا الفخارين فاطمة الطويلة هذيك خلاص تبدا les tours تاع الفخارين. هذا المدرسة ثاني يقرا فيه ولادنا كل. ولادنا يقراو هنا. ها زادنا ساكن هاي جبناها بنات فوق. هذه كيف كيف تبع لاصي جوانولا. جوانولا كاملة محسوبة هذه. بلاد بالقاسم. بالقاسم. عندنا هذا الديار مازالوا anciens. مازلنا ها. مازلنا تشوف اخويا. فهمتي خويا؟ راني نشوف. هذه تسمى la troisième. هذه la troisième rue. هذه دار ولد خالي كيف كيف. كل تربينا عرشنا كل فاميليا كاملة عرشنا هنا. هذا كل ها يا خويا. ها les anciens quartiers. السلام عليكم، شراك؟ لاباس خونا؟ السلام عليكم. لاباس بخير اخونا. انا نعمل مبادرة، انا قاعد والله كي يجي l'occasion وكاين واحد في الالمان اسمه نور الدين قال لي صور لي ماذا بك la cité جوانولا والفخارين. كاينين والله ما نعرفوا هكا de passage. مازلنا نعيطوا لهم هذا quartier نعيطوا له ال passage بكري. passage هذا. passage كلها قليه هنا تاعنا كل كيف ما فرقوش بينا هنا خونا. ما كاينش فرق اخويا على خونا مولخ الطيار تاعنا تاع la cité جوانولا. الله تخرج منير ما كاينش. هذا هو منير. صور ناس فرنسا. السلام عليكم. مرحبا بك. سلام. صور خويا منير صور خير. هذا الطيار تاعنا تاع ال quartier. يا خويا خويا عندك تخيط ما عندكش تخيط. باش كي بعت بحدايا فهمتيني خويا. الله يبارك. عندك تخيط ما عندكش تخيط. عندك بالصواد ولا بالصواد ما يحبش على الصواد، يحب ال métier تاعو يزرعوا بك تاع جدود ولا الايميل. صح بعد الفطور خويا منير. مرقسيبات معروفين مرقسيبات معروفين مرقسيبات. مش بعيد عليا. الله يبارك الله يبارك. نبدا نحكي لك les familles معليش نكونوا نعرفوا بعضنا. ان شاء الله يا ربي. والله كيما هذا مازال ancien الحاجة هنا. هذه حاجة تاع l'antiquité نقول صور صور خونا. علاش انا خونا نصور حاجة قديمة هكا تاع بكري، حتى الطابلو تاع بكري. ها مليح تضحك يضحك هو بنوها في الطريق تضحك normal مليحة والله. هذه عندك ولا يا ما نصوركش نصوروا معليش الحانوت اخويا. هاك تشوف هاو télé تومسون اخويا، قال لك تومسون ولا مازلنا نحبوا التقاليد تاعنا الباناسونيك تاعنا كلش. فهمني خويا. هاني نشوف poste cassette بكري. ها ياك تشوف اخويا الدنيا راهي فورنوات فريجيدير. صوروا في الدنيا في quartier des anciens. واحد قال لي صور لي حتى الطريق، صوروا الطريق اخويا. صوروهم خويا صوروهم. هي اخويا سطار عندك صح بعد الفطور اخويا. السلام عليكم. شوف مليح مازال نوار، مازال فيه نوار. هذه بكري تعدي les villas والنوار الدنيا كيما يقولوا. مازال النوار مازال الورد. ها الورد مازال عندنا هنا مازال. هذه quatrième دفار فلا كيما يقولوا. هنا calme ما كاينش حوانت بزاف. كاين كعبه menuiserie مكتبها اسمه مكتبات اسمه غادي شفتو اسمه عيطوا لها. كاين anciens مازال ديالها. سما راه جبناها الحمام ancien ما كانش ما يعرفوش. هذا ancien ما كانش ما يعرفوش في راسي اي في واحد في عندنا تقول راسي جولا هذا هو الحمام تاع راسي جولا ancien. خلاه جدو عاودوه ربي يبارك عاد قيمة خلاه. شوف الداخل تخش الله يبارك خدموه. هذا خدموه خيرات ربي. ما كانش اللي يعرف، ما كانش يتحمل كاش بكري، ما كانش يتحمل فيه بكري. تسمى الصباح كاين بيتزا لهنا. بيتزا في بعد تخرج بعد المغرب تخرج ساعة تخرج الناس كلها. مازال الكياس فيه الكياس. مازال الناس حبه مازال. تسمى رجال في الليل je pense نسى النهار. الصباح نسافر العشوة. هو هذا حانوت قديم هذا كيف كيف نجار هذا. نجار هذا. صوروها هاي معليش بك occupé. هذا يونس حوانت تاع بكري تاع بكري كان جدا بكري هنا يحكم حد حكم هنا يبيع الحلوى يبيع لنا الحلوى يبيع الواحد. سما لحقنا لل cinquième لهنا. la famille بومراح هذا بومراح. سما لهنا ال cinquième خويا عزو لهنا. هنا الفخار ديتايناها يا جي. نشوف معروف ها ال quartier كل كان يحب بعضها دراري تلعب معنا ولادنا يلعبوا ما نفرقوش ما كان واحد يخاف على واحد. ومنا واش كاين منا؟ من هنا نبداو 180 بعد كان 180 عيطوا لها 180. نخرجوا في الديار تاع متى ما نخرجوا على الطريق ان شاء الله يا كتب ان شاء الله يا خويا يا كتب ان شاء الله. يا خويا هانا نصوروا لهم مازالت الناس تدير ترقانات مازالت الناس تحب ترقانه وترقانه مازالت les anciens الزنقل يا خويا نحبوهم احنا مازلنا. حوايج ال charme، عايش في ال confort. قادر يبيعوا بالديار ويشريوا appartement، بس الناس حبت تعيش في خاوه خاوه، مش قضية قادر يبيعوا ويوسعوا، بس يحبوا بعضهم الناس. شفت اخويا؟ الشعب يحب بعضاه، فهمني، الشعب يحب بعضاه اخويا. هذا هو الاساس اخويا العزيز. سما هذه 180. هذه 180، هذه من 180. هذا هو ال charme والله ديال القدم، ما تكون في فيلا ولا n'importe، فهمت خويا؟ قلت لك تحس بناو جدد les villas الفوق. شوف، بين فيلا والدار القديمه، انا عندي القديمة خير، ها ولا لا؟ ما عندهاش شويه، انا مازلت في الدار القديمة ديالي. كل واحد واش كاين امور، وكاين واحد بيع مش بيع منهم يكرهوا بعضهم، الناس محتاجه توسع بعضها، الناس كبر ولادهم. هذا بهم يقريه ركضوا مليح، مش كيما بكري. احنا كنا بكري فاميلا نرقدوا خمسة عموما في باطمه واحده، عندنا بيت بيت، عايشين خاوه كل، يعني كي خاوه مع الناس، ما نفرقوش برمه تاع شكون ودي تاع من، ونخش ناكل دار يخش فيها ناكل فيها انا. كنقول الخاوه، كاين الناس ولاد عمي يحسبوهم خاوتي، خوالي ماتوا. هذاك هو اللي يخص درك عباك درك عاد اللي بناو هنا. فهمت خويا عزو؟ هذا عاد الشيء اللي يخص par rapport دركا واش صاري دركا. ما قلت لك قبيلة، مادام توكل في بلادك الحلال ما تخافش ان شاء الله. ان شاء الله. مادام توكلوا في بلادنا الحلال ما تخافش. ها والنوار تاع بكري، عندك راسك، هذا هو بكري كنا نعديو. شوف شوف، هذا normalement يطاياها، يقولوا يطاياها هذا. مازال مازال مازال، عندنا رحمه مليح. وعندنا معارف كل مازالت الناس تجيب من الوحدة تاعهم، تعاود تغرسها وتجي تنبت من اول جديد، يحبوا ال charme تاع بكري، يحبوا. عندنا شجر كل، عندنا كل شيء كاملة مليحة. حتى بنا جاو جو التقاليد تاعنا ملاح، تبعونا هنا في التقاليد تاعنا. حاجة باينه. جاو كاين ناس زاد خافت باش تسكن هنا، كي جاونا التقاليد تاعنا ملاح، ومازالت ناس متربيه سكنوا معنا، وقالنا جاو بعقلية ولا بعقلية كيما تاعنا، parce que جاو ناس طيبين هنا. فهمتيني ولا لا؟ Quartier populaire، ما تخافش منها اخا. هذاك خويا عزو، هذاك خويا عزو، هذاك خونا عزو، الله يبارك، ربي يبارك فيك. Normalement الطرق باكي يخدموا لهم الطرق، مازالوا شوية projet. ما يقدروش يخدموا الطرق درك، parce que مازالت ناس تبني، مازالت ناس تحفر، فهمتيني؟ النهار كامل هما التياوات وهذا. جات مع الوقت ربي يطلع. تسمى لهنا تفضل. من هنا كنا نخش في الفخارين، نخش في الفخارين. اسف باش تصور على النبا كيما كارتيات لازم لك وقت طويل، هذاك مش سهلة. نحبوا كيمياء وكيمياء وتحية كل الجزائر. والله كي تعرف في ناس كيما خويا ما شاء الله، والله ما شاء الله. كان هاتي والله ديما تحكي بالفاميليا، والله لا الدار ولا cité ولا روح. مادام تبني تنوي على الجزائر هذه البلاد تاعنا، تبني عليها الخير تلقى الخير. كان راح تبني على الخير على الولاد تلقى ذات الخير. برك هذه انا ذات النية، يقول مازال جبل بحذانا، لا يقولوا جبل فضلوه، مازال جبل هنا. ها مازالوا برودة ضربنا، مازال الهواء شموه مليح. كاين. اي بيشو juste من هنا بيشو مسمى كما مع la fin عندهم. لا تطلع من هنا، تطلع هكا الفوق، شو اسمه سيدي عثمان، يطلعوا لفوق، هكا يطلعوا لفوق. كاين سيدي على فوق تما ولي عثمان. يطلعوا لحتى بربط. ها يا خويا ال quartier تاع عنابه اللي متوحش عنابه، قول خويا عزو. كاين مازلنا، مازال التقاليد هي هي. بقى ال charme تاع شوف الناس كل راكده، الناس كل يخدم يقضي يقضي، يطيب اللي يطيب في البوراك، يطيب اللي يطيب في الكسرة، يطيب اشي ريحه الماكلة اللي نشموا فيها. ريحه الجاري، ريحه الدنيا، ما نسخفوكمش، بس هكا نهضروا بس نسخفوكم ولا حاجة، مازال تحت الماكلة نشموا فيها. سما احنا وين هنا وصلنا للفخارين. خرجت درك نخشوا في الفخارين، لا خارجين من 180. Mais الفخارين اسمح لي quartier جديد هو. قديم قديم. اللي معروفين اللي هي اسمه تاعنا الفخار من 1800 ولا مش على الباطيمات، نحكيك على البني القديم، كاين بني قديم تاع الفخارين. مازال الفخار درك يبيع الفخار مالهم جدود الجدود. ينعتوا حتى في الحصة تاع النابه ينعتوهم، الله يبارك معروفين. ثم هنا كانوا يخرجوا يخدموا به، يخرجوا الفخار مازال تظل. مازالوا درك يخرجوا الفخار. مازال الطواجن الكل كانت تخرج منها الطواجن بكري تاع الكسرة. الفخار هنا تاع عنابه دوم فخارين معروفين كيما هكا، جاو بكري من بكري خلاص، من باباهم، من جدهم، من وقت جدهم. هذا يخلد هذا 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 هذا. ثم التراب هنا، التراب هنا تاع الفخار هنا. تاع الفخار معروفة بالفخار، مازال الناس يجيب الفخار، مازال يخدموا الفخار، درك يبيعوا الفخار. عندنا في مرشو بيبيعوا الفخار، عندنا حتى الفخار هنايا يخدموا، مازال les anciens، مازال نفس التقاليد تاعهم. تو درك المرشو بي تلقى الفخار، تو هنا الحم تاعهم تلقى الفخار. وراح البلاصة اللي خرجوا منه الفخار هنا كاين. ها يا خويا، ها لا درك وصلنا الفخار هذه nouvelle، هذه الفخارين باطيمات جدد ومازالوا l'ancien من فوق. مازال دوك نوصل دوك l'usine تاع الفخار تشوف هذا. ايوا. مازالوا دوك يخدموا الفخار، مازال الناس تبيع الفخار. شوف معلومة جديدة خويا. مازالت اخويا، مازالت حنا شوية صح كلاتنا شوية الباطيمات، بصح باش حبسنا التباع تاعنا ما نحبسوش. Les anciens مازالوا هما الفخارين. من هنا تبدا الفخارين، من هنا تبدا الفخارين ونطلع. شوفوا l'usine تاع الفخار برك، هذه هي. صافي صافي ديرك حنا عملنا les 5 les 5 quartiers. les 5 quartiers مع حنا في 180 و 180. دخلنا الفخارين. والفخارين. الفخارين، حنا في الفخارين درك. هذا ال quartier تاع الفخارين كامله. مازالت كاع الناس الخضره، مازالت الناس يحبوا بعضها، ما تشوف الناس كاع. هنا ال grand boulevard هذا تاع اللي عندي الفخار، قهوة الفخار هيك، الفخارين عندنا supérette تاع اخونا من هنا. هاي supérette حد جديده. فخارين، فخارين. اليوم راح نتعبك يا عز. Normal. هاي البقلاوه، ها البقلاوه والهريسه. السلام عليكم. سلام خويا، واش هذه بقلاوه ولا هريسه؟ قلت هذه ولا قلب اللوز؟ عطوا له هريسه هنا. مين انت؟ هريسه، نقولوا له هريسه. انا منا مش اسمه هريسه ولا هي هنا صح. كاين الهريسه وكاين الشرق، الشرق الهريسه. هريسه. يا صاحبي. الوسط والغرب ما يجوا قلب اللوز. يعطيك، احنا عندنا نبعثوا له هريسه باش نكونوا نهضروا حاجه. طيبوا في الديار بقية. طيبوا في الديار صح. كنت طيبوا في l'ancien، كنت كلشي l'ancien، كانت l'ancien بكري الله. تاع الحجر. تاع الحجر بكري. ثم عندك الهريسه اللي الحلوة يا هكا هكا. يا الحارة اي يا خويا. لا اللي كايتوها الهريسه صح هذيك. كلشي تاع الفخارين. لا لا بعيد بعيد. هنا بناو هذه باطيمه بناو. او كي تزومي هكا تعمل هكا ما يخرجش. تعرف. اه. حل حل تاع صبغة جديد، هذا ما عندوش ياسر اللي تحل. فاطمة تبنات جديده، ربي يبارك، خدموها les normes، تشوف الدنيا نظيفه. تاع الصبغه هذا. تاع نظافه. فاهم، هنا كي بداو les normes، شوف النظافه، شوف l'arrière كيف خلاو كيتوها، رحمه ربي رحمه ربي، خلاو الدنيا نظيفه. l'ancien هنا تخدم على روحها، ربي يعينهم. الفخار هنا. هذا هو الفخار. هذا هو الفخار. هذا هم معروفين بالفخار، هذا هم ولاد الفخار صح. نصوروهم. او الطاجين. السلام عليكم حاج، واش راك حاج؟ لاباس؟ نعملوا معاك petite vidéo على الفخار تاع الفخارين، معليش؟ السلام عليكم حاج. لا لا مش معليش. ها؟ وعلاش؟ Non او juste نعتو كيما يقولوا حنا تاع عنابه. ال quartier تاع في فرنسا، نعتو التقاليد تاع فرنسا، نعتو الناس عنابه باش يعرفوا اللي عندهم الفخار، عندهم. Surtout معروفة الفخار، معروفة بالفخار. من les anciens من 1800. وانتم شكون انتم؟ انا كيفي كيفك. ها؟ كيفي كيفك. من ولا تعمل تبعتي تاعي؟ مش تاعك، normal باش الناس تنعت كيما يقولوا ال produit تاعك اللي عندك والحوايج التقاليد تاع البلاد مثلا، الناس تشوف، كاين ناس ما يعرفوش المحل تاعك مثلا، حنا نقولوا يعرف. احنا ça fait 125 125. كاين اللي ما يعرفوش. Tout le monde كاين شي. نجم ولا ما نقدرش؟ 800 و 83. انا بالي نشفى مرجم من جده، من باباهم بكري. من باباهم بكري les anciens. الحاجة او فخاره، مش راح نصور العباد العباد صورتهم، يعني juste حكيت معك بادب. انا قلت لك يعني راح نعدوا مثال على عنابه، ما نخرجش فيها، نعطيك باش نخرج. هذا خونا رجم جارنا. هذا وقتي، هذا وقتي هذا. ولا طيبين وكل كي هو كي هو ولده محمد، هو ولده محمد طيبين، لو تعكي معك باش يعقلك عقبه رمضان. هذا هو. لوكيل لوكيل عزو لوكيل، معروفين les anciens هذوم تاعنا خاوتنا. انا جبت عليك من ايه، قلت له فخار من les anciens. نعتو بلاصة ancienne قديمه، نعتو عنابه. هذوم فخار الاولين هنا ويبقاو هما ديما ان شاء الله. من جد الجديه، من جد الجدية هذوما. انا خلقنا قيلهم يخدموا في الفخار الناس، وخونا رجم هذايا وخوه كيف كيف، الله يبارك، طيبين طيبين طيبين. هاي هاي. هاي صح ولدي. شفت الحاجه؟ مازالوا الكفوف، مازالوا الطازيين، مازالوا القلاع تاع الماء. وعندك الحق تقول تاع اليوتيوب يخلصوا، يعملوا علاه، يعملوا، اسمع، يعملوا des sujets n'importe quoi. انا on est pas، انا مشني معاهم في النقطة هذه. السلام عليكم. اللي يعمل النوعية ولا الكيفية ولا la quantité. ثم تقولي صح، كي تعمل حاجة تاع اثار تاع البلاد ما عندي فيها حتى. عندنا مازال طيبوا فيهم. يا راجل، الناس تفركت على البرم، احنا نفركتوا على الدرابك احنا. قلت لك هاي، طيب مازالوا هنا. دربوكه ما كانش. هاو كاين عندنا، ها واش يطيبوا، هاو عندنا تدي حتى les cadeaux من هنا لفرنسا. هم جاو قدام واحد شرع من هنا. عندنا طواجن، راك تشوف، ربي يبارك. هذا خونا يخدم معاه قدام سنه، عنده مده كبيره. الله يبارك. عنده poste، ها مازال ancien، ايه مازال البرادة الكزاز، الله يبارك. شوف عندنا الواحد تزبها النار كيف كيف، عندنا مازال هاي اللي في الكسكسي. تاع الكسكسي، فهمت عمي الحاجه؟ الله يبارك. ها يا مالا صاحب بعد الفطور. ضحك معاك. Normal normal normal. ضحك على رمضان، ضحك معاك. هذا المغارف مازلنا دوك يطيب. حاجة. الله يبارك طارق. على بالي هي الحاجه. طارق، عندنا الدنيا كاملة، مرحبا بكم عندنا. المغرف هذه. سلعه وسومه، سلعه وسومه. يعرف شكون يعرفها المغرف هذه. سلعه وسومه يا خويا. المغرف. سلعه. مش عيطوا الحاجة هذه المغرف. سقاية والله، يقولوها سقاية كيما تقول، عندك تفك، عندك الدنيا كاملة. هذه شوف، هاي الحاج طلع الحاج، هاي في الامان، سلام. او يعيط لك، يعيط لك. هلا هنا تروح تدروا من هنا تخرج على Pont Blanc. وانت واش عيطوا ال quartier هذا؟ هذا الناس كلها فخارين. هنا هذا les Allemands هذا. هذه la CNEP يعيطوا لها les Allemands، la CNEP. لا les Allemands هم. Les Allemands، la CNEP. وهنا هاي الفخار كامل، دول l'usine تاع الفخار. هذه l'usine تاع الفخار. ها مازال الواحد تاعها، مازال قرموط، مازال الدنيا تحب، هم قادرين يبنيو. بص على حبوا الاثار كيما يحبوا الاثار يخليوها كيما هكا. هذو تربوا كيما هكا، هذو ما فهمت تربوا كيما هكا، مش محتاجين ولا حاجه، وش يحبوا الاثار، حبوا يبيعوا الحاجة التقليدية تاع. مش من famille هذوما تاع هو بدات. تاعهم كامل، هذه تاعهم كامل، هذه كاملة تاعهم. هاك تشوف اخويا، هذه l'usine تاع الفخاره. تاع وقت بكري يا صاحبي. والله بني تاع بكري. شوف بني تاع بكري خلاها، ها الفخارة. في الامان اخويا. لقيت الدربوكه ولا ما لقيتهاش؟ وصلنا بلاكونات ancienne، الدنيا كاملة ملاحة. يعني كان شوف راك دورت طحت فيك يا خويا على الزهر والله. راك تشوف هاي يعني. الحمد لله الحمد لله. الله الحمد لله. هذه des détails، même la famille وقال يقول له والله جيت هكا على النية، قلت خلي normal هكا شي. ماذا بينا بتاعت بودره ملاحة نديروها ملاحة. ان شاء الله يا اخي، والله مبادرة تاع الناس تاع مساكن. ناس الجزائر، ناس عنابه كيما خليو رزقنا، نخليو الدنيا ونمشيو معاهم وهذا. الله يسترك. الحمد لله. لو عنده الحق الحاج كي قاعد يقول تاع انا شوف اني je suis pas d'accord كي عباك les derniers temps اني يقول له اليوتيوب يخلص، انا j'ai contre الحكاية هذه. وصح الناس عادوا يعملوا بالك n'importe quoi في اليوتيوب، تدخل اليوتيوب تلقى كلش. نحن خلينا رزقنا. يعطيك الصحة. انا كنت نتبع اليوتيوب باش انت طرحتي نيتك، طرحتي نيتي. يعطيك الصحة. انا نيتي بلي جيت معاك. والله ربي يسترك. بلي طرحتي نيتك، بلي قلت لي نحب الناس عنابه يتفرجوا علينا. لا ما نسحقوا منها والو، نسحقوا يشوفوا البلاد ويعرفوها بركاتي. مازال طوموبيلات، مازال كلشي تزويج ذاتيه، مازال كلشي عندنا، كلش عندنا هنا، مازال الناس. ثم طلع الفوق خويا عزو، الفوق هذيك واش باطمه؟ هذه كاملة فخار. كلها فخار هنا. كاملة من هنا تبدا الفخار، سميناها بالفخار هذاك اللي كنا فيه، تبدا كاملة الفخار. قلت لكم راح تصور، ايش راح تخلي يا صاحبي؟ هنا في الطريق. هذا تاع واحد تعمل له اسمه. يا خويا السلام عليكم. واحد كيقعد في الخارج ما روحش عنه في 10 ولا 20 ans، تعمل له mise à jour في راسه، يشوف هكا البلاد يقول لك والله يا خويا غير توحشت يا صاحبي. ها ها الناس في الديسة، الناس اللي تخدم في الخضرة، تشوف مازال ancien. مازالت الناس تحب بعضها. يعني قاعد نشوف اخويا. مازالت الناس تحب بعضها، لازم نحبوا بعضنا، ماشي الناس اللي تفرق ما بيناتنا برك، ما كاين والو. يقول لك ولا تحقرن من المعروف شيئا. عباك المبادرة قاعد تحكي معايا نص وقتك، تعطيني ساعة من وقتك والله في ميزان حسناتك والله. ما انا طالب، ما طالب فيها والو علاه الا فقط باش ولادنا يفرحوا في الجزائر. يعطيك الصحة، هاو الهدف. يرجعوا مازال الناس نحبوا بعضنا. أيوة. وعلاه ما نديروش مبادرة ملاحة جيت يجيو هما يتلاقاو معنا هنا ويقولوا احنا تفرجنا وجينا حبينا هنا، ماذا بينا يعيدوا معنا، واللي عنده وقت دوك يجي يصوم معنا اللي ما تاخر هذوما. شفت اخويا، فهمتي ولا لا؟ يجي مع اماليه يقعدوا قاعد هذيك الملاحة لما تعرف ورا الطابله هذيك الخاوه. ولا تحس لها الغربة على بالك، اللي ما جربهاش يكذب. اللي ما جربهاش يكذب والله. مازال تحط الناس الماكلة، ها الحمام ياكلوا. الحمام ياكلوا. هاك تشوف الخير اخويا، هاك تشوف بلادنا اخويا الله يبارك. يمكن هذا خونا بمنجل عنده معروف. معروف ومنجل شكون ما يعرفوش. راني نشوف. البني تبدلت شوية par rapport البني القديم هذاك بدا يروح، ودوكا دخل البني جديد. هذا خونا الزين عنده قهوة بحدايا. خويا الزين، يا الزين، خويا الزين عرب مقاس الزين. هاك تشوف الله كبرت من هنا في الطريق، تعدلت شوية، ما كانش قبل كيما كان البني هذا. خونا محمد اهو كان entreprise. هذوك الخضاره خاوتنا كيف كيف، كمال وخالته. كمال لاباس ابو عبد. انا نتحداك الصحابة تدخل تصور هكا في les quartiers ولازمها équipe. كسره مازال يبيع كسره ancien. فهمت اخويا عزو؟ انا الطريقة تاعي نصور on dirait طبيعية هكا تاع اي واحد on dirait او يتفرج في الفيديو on dirait قاعد يحوس. والله bien sûr حاجة خاوه. احنا عندنا les pâtisseries، عندنا اللي يبيع البن، عندنا تصدر les anciens معروفين. ما شاء الله. فوغاز هذا جينا خويا la cité جوانولا، وين cité جوانولا با قول هذا اللوز كان يبيع البنه. هاي شوف قلب اللوز كذا. بدعطيه بنتحم، بدعطيه دما بنتحم بنتحم بعد الناس. ايه معروفين، معروفين هذوما les anciens. Les anciens معروفين هنا. والكوندور اش كاين؟ اش كاين؟ مشيتك شوية عز. مادام حكوا ولاد الزازان نديروا عليهم كلش، يشقاو حتى مسكين يحبوهم. والله كاين بزاف اللي يحبوا يشوفوا البلاد. surtout عنابه on dirait مديا الشيعة عنابه تعرف. نورت الشرق يا خويا. نورت الشرق خويا معروفة عندها الدنيا كاملة. راك شفتي الناس مكرمين تدخل يتهلاو فيك، ما عندكش يعطوك. كاين خويا. ما عندكش وين تبات يرقدوك بيتوك. كاين خير كاين. صح ولا لا؟ هنا حفيظ شغال. oui حفيظ شغال هنا حفيظ. داروا له خطره لما هنا داروا له وحده وكرموه مسكين مريض كان شوية، جابوه هنا كرموه تاع ال quartier تهلاو فيه وفرحوا به فرحه الله يبارك. شكون يشفى عليه حفيظ شغال. الله يبارك. الله يبارك. حفيظ شغال. بكري يعيطوا له في السطاد يا حفيظ زيد وحيد. جابوه هنا وكرموه الله يبارك. قاموا به الكابتن داروا هذيك النهار في قطر كسرى وفي عندها واحد 3 ايام 4 جيراننا اللي مرضى في الديار ما قدروش يخرجوا. طلعوا الدار طلعوا عندهم قالوا لهم سيدي كتب ربي. فرحوا بهم اسراء المعراج. قلت قصة اسراء المعراج عندها 3 ايام، دخلوا راحوا الديار شافوا وصوروا قعدوا معاها فرحوا بهم المرضى كيصلوا معانا كبار كيف كبار كيف صغار كيف فرحوا من فرحوا. زادوا اليوم داروا مبادرة راحوا سبيطارات. الله يبارك. شوف اخويا ها عندنا مازال تسحب بعضها. مازال تسحب بعضها. هانا اليوم عملنا لهم جولة في la cité جوانولا. عرفوها الناس و quartier مازال طيبين، حتى كي يشريو سكننا هنا يطيب ناس طيبة هنا. كلش عندنا درك هنا، حتى الخير كلش يتباع هنا درك. راني نشوف اخويا. كلش كاين. كلش كاين هنا ها. ربي ملاح ملاحة. خويا مازال وقت ودي نص اللي يسكنوا في ال bâtiment كلها ترى séjour الوراوسي كانوا ساكنين منا. عطتهم الدولة راحوا لهنا، كاين مازالوا كاين جو هنا وكاين سكنوا كلهم ومازالوا دخلنا في بعضنا حبينا بعضنا. تسمى من هنا خويا عز طلع l'avenue ال couloir هذا. هذا ال couloir تاع la séjour الاولى، هذا quatrième rue عندنا هذا quatrième. هذا باين بني قديم لهنا. ها كاين هذا كما هذا رفع بني قديم. هذا كنا السعيد في الخضرة، كنا السعيد في الخضرة كنا صوروها تاع الخضرة تاع هز وحدك. هز وحدك هنا، هز يعطيك الكفة وهز وحدك. شوف هز الكفة وهز وحدك، هز الكفة وهز وحدك هنا. ايوا عندنا الطقس الله يبارك 4 saisons في بلادنا. شفت البارح النو اليوم جا واحد من بكري نسيت اسمه، المهم جا هنا ضيف عندنا من سوريا ولا من من جا قالنا ما عندكم انتم جنة فوق الارض. شفت اخويا كيفاه؟ قالنا ما عندكم الدنيا خضراء وعندكم الامطار وعندكم الدنيا البحر وعندكم الدنيا كاملة. جبال في عنابه عندنا كل شيء. الله يبارك. تشوف كيف بالنسبة لي الفوق نعمه، فهمتني؟ يا خويا ساكنة الدنيا مازال الناس تغسل النوار. ها قطعه فكرتي بيها. اللي كاش فساد هاي الناس تبني تغرق تحت الجاية ربي يبارك. عملنا جولة الله يبارك، يعطيك الصحة خويا، ربي ييسر خويا. بس عندنا هم بعضنا. شوف تروح لاوروبا وتدور وتمشي مش كيما البلاد هذا، مش كيف. بس اخاو نسحق من بعضنا، نديو من بعضنا، نعطيه يسحق حاجة يداها، يسحق حاجة يسحق صرف نعطيه يعطيني، نقصتني الشاشات نجي ندي من عنده يدي من عندي خاوه. ما عندناش هذه واحد ربي يعين. هاو عندنا ززاره بحث بعضهم تخدم بحث بعضهم. عندنا تسلابيه جا جديد الله يبارك. ها هوكا كيما يقولوا فيها ال mouvement لهنا صار ربي يبارك. عندنا تاع الحوت الله يبارك، هاو منا خاوتنا كيف كيف طيبين. تجار نحبوا بعضنا ما عندناش هذه. هاي ال troisième هنا. خويا كاس ذهبية، كاس ذهبية تحدانا، الناس كنت عندي تاكل ما عندكش تاكل كيف كيف. كل هنا عندنا قلب اللوز، عندنا كيما نقولوا الهريسه، نقولوا عندنا السرق، عندنا الخبز كوشة، عندنا الشربات، عندنا الدنيا كاملة. ها عندنا شربات حتى تاع اليد. ها يعني شفت الله يبارك عندنا. ها ما نفرقوش ما بين بعضنا. ها عملنا دوره خفيفة خويا، ساعة من وقتك يعني ما شاء الله. انت اللي قلت لي كثر خيرك، قاعد تعرف الجزائر تعرف الناس عنابه، اذا انت وقتك ودرتيه اكثر مني انا، فهمتيني خويا؟ والله الله يبارك. تشوف اخويا تاع هذه النقطة برك تاع اللي يقول لك اليوتيوب يخلص، انا je suis contre والله ماني مش لي pour تاع عدو على كيسف. احنا جيت معاك بني مشيت بني حسن النية صح. بارك هذه فوق تصور فوق الناس مازال تبني فوق. كاين خير، كاين خير، غير ارواحوا ناس في اوروبا ارواحوا برك وشريوا هنا واسكنوا ما تخليوش معز ولا هنا خوكم ان شاء الله يا رب. احنا وصلنا هنا، انا لحقنا لهنا نرجعوا لبلاصتنا باش يشريوا على البلاصة المكان اللي وصلنا فيه اللي بدينا فيه نرجعوا له. لا خوتنا هذا اخونا الياس ربي يبارك، هذا اللي جبناه في الدايور ربي مريض ربي يجيب الشفاء مرتاح. الاولاد هنا حكمتكم الكاميرا. هذاك اخونا هذا والله لا باش ترجع عليك في فرنسا ان شاء الله. لا تيك توك لا والو، خلي تيك توك.